المشكل هذا طال بزاف، عندها يعني opération تاع سمانه ربما ولا حاجة، الشيء اللي قالوا لنا عليه. فتحنا لهم احنا ديورنا وهذاك على اساس باش هذاك، ومن بعد رانا في ازيد من شهرين دروكاتيك. من بعد يجي يقول لك يا ودي كاين واحد حبسنا لتحت وهذاك، la tension طلعت depuis le temps. قلنا لهم يا ودي il faut entamer les travaux d'une façon sérieuse. لازم درك الشركة اللي جات هذه عندها خمسة ولا ست خدامين، نهار كامل هما يدوروا بلا شيء. الناس تقلقوا بطبيعة الحال، وهذاك هذا يقول هذا، هذا يقول هذا. المشاكل مع اللي زادوا لنا les bus اللي هنايا، وهذا tout le temps المشكل تاع السير يعني عائق وهذاك. كاع الماء راهو يفرغ لهنايا. السيال جا، الناس كامل جات، ال maire جا، السكرتير تاع الوالي جا، mais ils ont rien fait. وجابوا لنا les bus راهم البرا حاطينهم. الناس ولات ما عندهاش وين تقاري، ما كارثة كبيرة رانا فيها.